عقيدة الشيعة في الصوفية. كثيرا ما نجد بعض الصوفية يقفون مع الشيعة ظنا منهم أنهم يجتمعون معهم على حب آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن في الحقيقة هؤلاء الصوفية لا يعلمون ما هي عقيدة الشيعة في آل البيت، وأن الشيعة يحطون ويضعون من قدر آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم في كتبهم ومن أقوال معمميهم، كما أنهم يكفرون ويطعنون في العباس وابن عباس وعقيل وبقية أبناء الحسن لا يأخذون منهم، وبعض أبناء الحسين يطعنون فيهم رضي الله عنهم جميعا. ولكن موضوعنا اليوم ما هي عقيدة الشيعة في الصوفية؟ الشيعة يرون أن الصوفية مجموعة من الزنادقة اليهود الكفرة الذين يفعلون فعل قوم لوط بالصبيان، وسأثبت هذا بالأدلة والوثائق وبأقوال معمم الشيعة. فيروون أن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الحديث أخرجه الحر العاملي وهو من كبار علماء الشيعة في كتابه رسالة الاثنى عشرية، قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يخرج من أمتي قوم اسمهم صوفية ليسوا مني، وإنهم يهود أمتي، وإنهم أضل من الكفار، وإنهم من أهل النار. كفار أضل من الكفار، يهود الأمة من أهل النار. يروون هذا في كتبهم عن الصوفية. شاهدوا معي الولد المدلل الذي طرد من قناة فدك، أمير القريشي، وهو يعترف في قناة فدك أن الصوفية زنادقة ضالون منحرفون. مثل الصوفية، شيخنا أنتم تعرفون الصوفية، تعلمون أنه إحنا الصوفية، أنا أتكلم بشكل مجمل، لنا روايات كثيرة عن أهل البيت صلوات الله عليهم، هي مثل تزندق هذه الفرقة وتقول إنها فرقة ضالة منحرفة، هي مثل تزندق هذه الفرقة وتقول إنها فرقة ضالة منحرفة. بل ويزعمون عندهم أن الإمام المعصوم قال: من زار صوفيا فكأنما زار الشيطان وعبدت الأوثان. يا صوفية، شاهدوا كبار علماء الشيعة يقرون بهذا، وهذا آية الله العظمى الشيرازي وهو يقر بهذا الكلام. ثم دخل المسجد جماعة من الصوفية وجلسوا في جانب مستديرين وأخذوا بالتهليل، فقال عليه السلام: لا تلتفتوا إلى هؤلاء الخداعين فإنهم حلفاء الشياطين ومخربوا قواعد الدين، يتزهدون لراحة الأجسام. شرح كلام الإمام يطول، ننقله فقط الآن. ويتهجدون لتصيد الأنعام، يتجوعون عمرا حتى يديخوا للإيكاف حمرا، لا يهللون إلا لغرور الناس، ولا يقللون الغذاء إلا لملء العساس واختلاس قلب الدفناس. الدفناس يعني الحمقى من الناس. أورادهم الرقص والتصديح، وأذكارهم الترنم والتغنية. هنا بيت القصيد في الشاهد. فلا يتبعهم إلا السفهاء، ولا يعتقد بهم إلا الحمقاء. فمن ذهب إلى زيارة أحد منهم حيا أو ميتا فكأنما ذهب إلى زيارة الشيطان وعبدة الأوثان. ليس هذا فحسب الذي قاله الشيعة عن الصوفية، بل يقولون أن علماء الصوفية يفعلون فعل قوم لوط في الصبيان، باعتراف المسمى برئيس علماء الشيعة نعمة الله الجزائري. شاهد معي هذا الكتاب، هذا كتاب الأنوار النعمانية كما ترى الآن، لمؤلفه العالم العامل الكامل الباذل صدر الحكماء ورئيس العلماء السيد نعمة الله الجزائري، في الجزء الثاني كما ترى، وهذه صفحة 194، قال: وكتركهم، يتحدث عن الصوفية، وكتركهم التزويج والإقبال على الغلمان الحسان، فإن كل من كان عنده غلام مقبول أو ولد حسن الصورة أتى به إلى شيخ الصوفية والتمس منه أن يجعله خادما عنده، ثم لم يظهر له حاله إلا عندما يفتك بالولد ويفسك به، فيأخذ أبوه منه، لكن بعد خراب البصرة.
كتاب الأنوار النعمانية كما ترى الآن في الجزء الثاني. فيا عقلاء الصوفية، هل يصح لكم بعدما قيل عنكم من قبل هؤلاء الشيعة أنكم زنادقة يهود من زاركم كأنما زار الشيطان وعبدة الأوثان، وأنكم تفتكون بالصبيان كفعل قوم لوط وأشد عياذا بالله، هل يليق بكم بعد كل هذه الانحرافات التي قيلت عنكم أن تقفوا مع الشيعة؟